سلام الحباب، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير وما ناقصكم خير. اليوم ان شاء الله غنوجدوا لسان الطير او لسان العصفور، حلوة اللي هي سهلة وبسيطة وكتجي زوينة بزاف. غندير لكم بواحد الطريقة اللي هي سهلة بزاف، اي وحده مبتدئة تقدر توجدها. كما كتشوفوا كتجي زوينة وعاطيه منظر في اطار توجد ديال رمضان ان شاء الله. الله يوصلنا ليها البنات، لا فاقدين ولا مفقودين. كما كتشوفوا راني فتحت معكم وحده كتجي زوينة مقرمشه من داخل ومعسله، والصراحة المقادير ديالها بسيطة وكتوجد دغيا، وحتى الطريقة ديالها سهلة، ماشي شي حاجة ماشي بحال الشباكيه شوية معقدة. في المقادير البنات عندنا هنا نص كيلو ديال الطحين، نص كيلو ديال الطحين. بالنسبة للطحين، الطحين الخاص بالحلويات، ماشي اي طحين، خصو يكون طحين زوين، حيت بحال اللي غنطلقوها خصو يكون الطحين شوية زوين. هنا البنات غنغربلو الطحين من طبيعة الحال، خصو يتغربل كما شفتوا انا غربلته. بالنسبة للمقادير الاخرى كاينه حتى الخلطة اللي درت في الشباكيه، ديك الخلطة السرية اللي قلت لكم في الشباكيه، ما فيها باس نولي نعاودوا المقادير. فيها حفنة ديال قرنفل، حفنة ديال الباديان هي دابا اللي درت، وفيها كوزة. كنطحنوا داكشي كامل، كناخذوا منه معلقه ديال القرفه، معلقه ديال النافع، معلقه ديال حبه حلاوة، كلشي كندوزوه في الغربال باش ما تخسرناش العجينة ديالنا من بعد نبغيو نطلقوها. قبصه ديال الملح البنات ضروري، واخا هي غتجي حلوة ولكن باش نعادلوا الذوق. صفار بيضة كما شفتوا. بالنسبة للزبده انا ذوبتها حتى ولات beurre noisette كما كتشوفوا راها marron. غناخذوا منها جوج معالق، اللي بغى يزيد حتى 3 ماشي مشكل. انا حتى كنت غنزيد الثالثة وحبست ما بغيتش نزيدها، خفت تجيني هشيشه بزاف تبقى تهرس ليا صافي، حيت غنزيد الزيت. هنا الزيت انا درت زيت البلدية 3 د المعالقات، يمكن لكم تضيفوا الزيت النباتية، كله الذوق ديالو ماشي مشكل. الزيت البلدية كتجي لذيذة. بالنسبة للخماره غنضيف نص خمارة ديال 8 غرام، ضفت نص تقريبا 4 غرام، معلقه صغيرة كما كتشوفوا، ما عمرتليش المعلقة راه وليت كبيت بالكيس. baking powder معلقه صغيرة صافي. غنرملو هاد المكونات كاملة، غنرملوهم بحال اللي غنوجدوا الصابلي. بالنسبة باش غنخلطوها، اللي بغى يدير الماء عادي يدير. انا درت هنايا كاس ونص ديال المزهر قرعه، حكيت فيها شوية ديال الزعفران شعره. اللي بغى يدير الخرقوم العادي يدير، انا ما درتوش، درت غير الزعفران شعره شوية، واحد 5 شعرات. كما كتشوفوا كنجمعوا العجينة ما كندلكوها ما والو. والمزهر راه دافي، اللي بغى يدير على الماء البنات مثلا يدير غير نص كاس مزهر وكاس ماء ماشي مشكل، ما كندلكوها ما والو، غير كنجمعوها مزيان. هي سميتو ديالها خصها ترتاح، نديروا عليها السلوفان ونخليوها ترتاح البنات. انا خليتها هنايا 2 سوايع، المهم من نص ساعة للفوق ماشي مشكل، كل ما ارتاحت كل ما مزيانه البنات. هنا من بعد ما ارتاحت جبت النشا كما كتشوفوا العجينة ديالي راه طاعت، درتها حربال طويل، بقيت نقطعها نديرها كويرات صغار على حسب الذوق ماشي مشكل، واش صغار ولا كبار، هما من الاحسن يكونوا نفس الحجم حيت غيتلاقاو كل جوج مع بعضياتهم يكونوا نفس الحجم. انا هنا راه ما وزنتهم ما والو، عيني ميزاني. في الاخر بقيت كل جوج عندهم نفس الحجم كنجمعهم مع بعضياتهم صافي البنات. هنا غنخليهم عاوتاني غنغطيهم بالسيلوفان وغنخليهم يرتاحوا واحد ربع ساعة. من بعد كنجيبو عاوتاني النشا والدلاك، كندهنوهم كما شفتوا بالنشا. العوض اللي غنطلقوا كل وحده بوحديتها كنجيب 4، كندير لهم مزيان نشا بينات بعضياتهم وكنطلق طلقه وحده، بحال اللي غتلقي 4 اللي غتلقي وحده كتلقي 4، تقدري ديري حتى 5 ولا 6، خاصك عيد ديري مع بعضياتهم ديري النشا باش ما يتلاصقوش، من تلقيهم يتلاصقوا مع بعضياتهم. كما كتشوفوا كنطلقهم مزيان كيرقاقوا، كل ما رقاقوا كل مزيان كتجي مورقه وهشيشه وزوينه. كما كتشوفوا راها رقيقه. هنا البنات راه درت الفراح يسخن، كما كتشوفوا الفراح ديال الحرشه كنديرهم البنات عيد تشمعوا، ماشي يطيبوا ولا يتحمروا، عيد تشمعوا يبيضوا يتبدل اللون ديالهم كنقلبها صافي. كما كتشوفوا راه جايبه منديل وبلاستيكه كنديرهم وسط منه باش ما تكرمش ليا، حيت خصها تبقى طايعه تبقى هشيشه باش حيت علويها باش ما تكرتش معايا. صافي البنات، هنا راني كنخبز وكنطلق. هنا راه درت 4 اخرين كنطلقهم، والاخرين راه حيت عندي سطح العمل حدا البوطه، كنطلق وكنخبز حدايا. داغي كيوجدوا البنات، صراحة داغي ماشي بحال الشباكيه كتاخذ اليد، هادي داغي تبارك الله كتوجد. خصك غير تخلي العجينة طوع وترخف، تاخذ وقتها، كتبقى تعطيك اليد كما شفتوا راها عاطياني الطوع. هنا البنات من بعد ما خبزتهم كاملين كما كتشوفوا راهم غير مشمعين، كنحاول نشد كل جوج عندهم نفس الحجم، كنتنيهم على شكل مستطيل كما شفتوا. التحتانيه كندهنها بالعجينه ديال الماء والطحين، كندهن الفوقانيه وكنلويها البنات، راها ساهله كما شفتوا. كنعزل جوج عندهم نفس الحجم، كندهن التحتانيه كنلصق فيها الفوقانيه وكندهن من فوق باش يلصق لي ديك المستطيل اللي كندور. صافي البنات، هنا من بعد ما كملتهم كنجيب مقص وكنقطعها بحال اللي غنقطع الفقاس، كنقطعها بشكل مائل كما شفتوا. ولا بانت لي شي وحده ما ملصقاش، راه باقي العجينة ديال الماء والطحين حدايا، كنديرها شوية خفيفة وكنلصق كما شفتوا. رانا كنقطعها بشكل مائل، اللي ما عندهاش المقص ديري غير الموس ماشي مشكل. من بعد ما كنكملوا الكمية البنات، هنايا عندنا الزيت نديروه في شي حاجة اللي تكون ثقيلة كما شفتوا. انا درت وحده هنايا test حتى كطلع الفوق، عاد كيبان لنا راه الزيت ديالنا سخن. العسل اللي وجدت معاكم اللي بغى يشوفو راه كاين في القناة. هنا من بعد ما سخن الزيت البنات وطلعت ديك الوحدة الفوق، كنزيد الكمية اللي باقا. كما كتشوفوا العسل هو هذاك. كنجيب واحد الكسكاس تحت منه طبسيل باش العسل اللي تسقطر نوليو نستعملوه كما كتشوفوا البنات. صافي غنخليها تتحمر، كيبانوا لي راه الجناب ديالها تحمرات. غنجيب واحد هاد مغرفه صفاي صافي، وكنبقى نقيسها من الجنب بحال الشباكيه كتقلب، قيسها من الجنب كتقلب، ما نخليوهاش تحمر بزاف، شوية تذهب شوية خفيف نحيدوها باش ما تعطيناش واحد الطعم مر، حيت لفات فيها الطياب كتعطينا طعم مر. كما شفتوا اللون ديالها راه فاتح حتى كدار في العسل، عاد كيولي داك اللون ديالها غامق. وراه ما درت فيها لا زعفران ديال داك الخرقوم، درت فيها غير زعفران شعره، ما درتش فيها داك ديال الباكيه ولا هذا، انا ما كنديروش. وبالنسبة كاين اللي كيزيد فيها معلقه ديال السكر مع الخليط، انا ما كنضيفوش البنات. هكاك راه شفتوا اللون جا زوين. كما كتشوفوا راه بداو كيتحمروا، غادي نقلبهم صافي وغنستمر. غنخلي ديك القليه الاولى في العسل حتى كتوجد هاد القليه باش خاصها دار في العسل، عاد كنحيد الاخرى. صافي البنات، وكنستمر حتى كيكمل معايا الخليط. ماشي الخليط، سميتو دوك اللي قطعت، بليغات اللي قطعت. صافي كما كتشوفوا كنكون déjà موجده زنجلان، رانا كنقليها، راه كيبان لكم الطرف ديال الفراح، راني كنقلي جنجلان مغسول من طبيعة الحال ومنشف، كنقليه ومنقي، كنقليه واحد شوية ما نقليهش بزاف. صافي، والكميه اللي درت في الكسكاس كنرش عليها شوية الجنجلان. هنا البنات من بعد ما ساليت الكمية كلها، هذا هو الشكل النهائي ديالها، كيجيو زوينين الصراحة وعاطين منظر. وديك الخلطة السرية كتضيف لهم واحد البنه رائعة. كما شفتوا راني قسمت معكم وحده. نتمنى تعجبكم الوصفة وتجربوها البنات، بارطاجيو، ديروا اشتراك، وشكرا.